مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والكاذبين بصبر الغد ما تركت أقرامهم حرب الاسم غير منعجم فيما تميزه والورد يمتاز بسيما بالسلم ضمي إليك رياح النصر نصرهم وتغفر الزهر بالأكمام كل كمين أنهم في ظهور الخير نبت ربا من شدة العزم لا من شدة العزم ترى قلوب العدا من بعدهم فرقا فما ذو الأشبال في أدمي